بونسوار، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم بدنا نعمل فيديو كتير حلو. انطلب مني ما بس مرة، انطلب تقريبا يعني بدي اقول لكم شي 20 مرة. كتير عم يطلبوه مني بس كنت مأجلته شوي، فاليوم صار وقته ورح نعمل شغلة كتير حلوة اللي هي التنت الكريمي او التنت الكريم. وقبل ما بلش بالفيديو بليز اللي عم يشوفني لأول مرة ما تنسوا تعملوا سبسكرايب ولايك وتفعلوا الجرس ليوصلكم كل شيء جديد ومميز عم نعمله. وهلا خلينا نبلش. هلا قبل ما بلش الفيديو بدي فرجيكم التنت اللي عملته انا. رح نعمل لونين بعد زيادة، بصير عنا 3 الوان. انا عملت هيدا اللون، طبع على ايدي كمان، شوفوا شو حلو، كتير حلو. جربوا جيبوا عبوات صغيرة كتير لأنه التنت بضاين كتير، أوكي؟ لأنه هيدي نقطة صغيرة منه بتعطينا اللي يعني اللون اللي نحنا بدنا إياه. فبنصحكم تجيبوا هيك عبوات كتير صغيرة، وهيدول كتير مهمين للجزدان، عم تحطوها بالجزدان أو بالبيرس تبعيتكم، كتير حجمهم حلو. وفيكم تعملوا أكبر من هيك، بس أنا لإلي بفضل إنه يكون هالقد حجم العبوة. هلا اليوم بدي اعمل 2 تنت يعني مختلفين عن بعض. اول تنت بدي اعمله بالمايكا، الوان المايكا اللي هي الوان الزيتيه، وثاني تنت بدي اعمله بدم الغزال او العكر الفاسي. هلا مثل ما بتعرفوا هالاشياء اذا بدنا نشتريها من السوق كتير غاليه، اسعارها خياليه عن جد، وهي ما بدها شيء، يعني كتير هينه تعملوها ببيتكم وبتعطيكم نفس النتيجه ويمكن احلى كمان. اوكي، حبلش باول تنت. انا عندي هيدا اللون المايكا، ليكوا شو حلو لونه. هي على فكرة من مكونين فقط، ما بدكم أكتر من هيك. والمكون الثاني اللي هو لوشن أو كريم عندكم، بس يكون لونه أبيض ليعطيكم النتيجة أو اللون اللي أنتم بدكم إياه. فأنا عندي هيدا الكريم، أوكي. وفيكم تحطوا أنتم نيفيا، النيفيا كمان هيك ملمسها حلو كمان على البشرة، أي شيء، بس أهم شيء يكون أكيد اللون الكريم أبيض. أنا هحط هيدا هلا، هيدا لونه أبيض، بدي منه ملعقة صغيرة بما انه انا عم بعمل كميات صغيرة. وبدي اجيب هيدي وبدي احط معه الوان المايكا. هلا بدي احط لون المايكا. اول شي بنحط شوي شوي وبنرجع بنشوف اللون. بدكم تخلطوه كتير منيح ليتجانس لون المايكا مع الكريم، لانه اذا بخلطوه كتير منيح ببرغل. مثل ما شايفين هلا اللون بده بعد. الوان المايكا هي الوان طبيعيه مخصصه للبشره، بس انتبهوا انتوا عم تشتروا الوان المايكا لازم تشتروا الالوان المخصصه للبشره واللي هي طبيعيه، اللي لانه في الوان مايكا تانية بتكون سامه، فبدكم تنتبهوا من هيدي النقطه. وفي الوان مايكا بيستعملوها لشغل الرزن، هي بتكون مختلفه اكيد عن الوان المايكا اللي بنستعملها للبشره. انتبهوا من هالنقطه كتير منيح. انا الوان المايكا اللي عندي مخصصين للصابون ومكتوب عليهم انه هن منن سامين، يعني طبيعيين للبشره. ليكن اللون كيف صار. فينا نزيد شوي كمان لانه اذا حطينا نقطه صغيره بتعطينا اللون اللي بدنا اياه، يعني بيحمل بعد شوي. نحن بالاخير التنت الكريمي هو
يعني بيستعمل اكيد للخدود. بينحط نقطة صغيرة وبندمجها بالبيوتي بلندر. وهلا بس لاسكبه بالعبوة الصغيرة بفرجيكم كيف طلع. وهيدا طلع شكله النهائي. هلا اكيد رح نجربه بس لا يخلص الفيديو، باخر الفيديو يعني. هلا بالنسبة للتنت الكريمي رقم 2، نحن بحاجة ل نحن قلنا انه هيدا دم الغزال او العكر الفاسي، وبدي كمان اكيد كريم او لوشن لونه ابيض. بدي احط ملعقة وحدة بس حكترها شوي هلا لانه الاولاني زدته انا. وبدي احط له، بدي اجيب عود اسنان. جبت عود اسنان. هيدا العكر الفاسي بدكم تنتبهوا كتير انتوا وعم تحطوه لانه كتير بيعطي لون وبيدبغ على البشرة. رح نحط شوي اول شي ومنشوف اذا بدنا بعد. اكيد اللون بعد بده. يعني هيدي ما بدها مقادير وعيارات. لما تحطوا انتو الكريم بتشوفوا درجة اللون اللي انتو بدكم اياها. اكيد لازم يكون غامق كتير. يعني هلا بتشوفوا انا كيف بيطلع معي اللون. بدي اياه كتير غامق ليعطيني اللون الحلو. يلا هلا بخلطهم كتير منيح وبرجع لكم. ومثل ما شفتوا طلع عندي هيدا اللون اللي كتير حلو الاحمر. صار عنا لونين. عملنا اول شي هيدا اللون وهيدا اللون. هلا عندي لون مايكا لونه زهر، بس وين راح؟ اختفى. هيدا زهر فاتح. رح نجرب نحط زهر فاتح لشوف شو بيطلع اللون، لانه حلو هيدا التنت الكريم يكون كمان على زهر. رح نجرب. يلا هلا حطيت كريم انا ابيض هون. بدي احط معه مايكا. هستعمل هيدي بس من تاني ميلة. رح نشوف كيف بده يطلع لون الزهر. هيدا زهر فاتح. قاطعة الكهرباء. عملنا لون الزهر. طلعت لي هيدي النتيجة اللي كتير حلوة. وفي شغلة عملتها أنا فضل عندي من هيدا شوي بالكاسة، ومن هيدا اللون كمان شوي، ومن هيدا اللون شوي. أوكي لما عملت التنت الكريمي حدكم. فشو عملت؟ بدي أعمل كنت واحد يعطيني اللون البرونز البلاشر، يعني التنت الكريمي اللي هيك اللي لونه برونز على الخدود، خاصة لأصحاب البشرة الحمضية أو السمراء. فأصحاب البشرة الحمضية أو السمراء عادة الزهر والفوشيا والهيدولي ما بيطلعوا حلوين كتير. فشو عملت؟ خلطت كل هيدول الألوان اللي فضلوا من الكاسات، حطيت شوية برونز، طلع لي هيدا اللون اللي بعقد عن جد. أنا عادة مع إنه بشرتي بيضة بس بحب هيدا اللون. يعني قليل ما أحط زهر وأحمر وهيك على خدودي، كتير بحب اللون البرونز. فحبيت لكم هيك لأنه عادة قد ما بندرس وقد ما بنتعلم وهيك، بس عن جد التجربة هي اللي بتعلمكم أكتر. يعني تجارب الحياة، أو أنتوا لما بتعملوا شغلة بإيدكم وبتزيدوا وبتحطوا وبتشيلوا عن جد تستفيدوا. بقى هلا هي أنا أول مرة بجربها ونجحت معي مثل ما شفتوا. يعني مشان ما كبهم لهيدول الفضلات اللي ضلوا بالكاسات، شوي من هون وشوي من هون وشوي من هون، اكيد ما رح يساعوا بهيك لانه كانوا شوي يعني كتير قليل.
فخلطتهم كلهم واخترعت من عندي، قلت طب اذا حطيت لون البرونز معهم هيدول كلياتهم طب شو بيعطيني؟ فعلا عطاني اللون البرونز اللي كتير حلو بعقد، كتير عجبني وانا حاستعمله هيدا. وهلا صار وقت نجربهم. مثل ما شفتوا صار عنا الوان، ليكوا كم لون بياخدوا العقل. لازم تجربوهم عن جد، لانه لما بتجربوهم ما رح تستغنوا عنهم بقى ابدا. كتير حلوين وبيعطوا لون البشره هيك، بيعطوا لون الخدود ناتشورال لوك، يعني هيك لون طبيعي. كيف هيك خدود البيبيات ينوسون بيطلعوا هيك خدودكم حمر وموردين. وهلا صار وقت نجربهم. اول شيء رح ناخذ شوي كترت انا بس مشان يبين بس بالفيديو. بالبيوتي بلندر تدمجوها. ليك شو حلو اللون. طفيت اضاءة الموبايل لانه ما كان مبين. مثل ما شايفين ليكوا اللون شو قوي. اكيد انا كترت، ان شاء الله يكون مبين معكم. هلا رح نجرب اللون الثاني. جربت لكم اللون الثاني هيدا. فيكم تدمجوهم بايدكم كمان. شايفين اللون شو قوي. واكيد انتو بتخففوا بتكتروا قد ما انتو بدكم. كتير حلوين عن جد. وهيدول التنت الكريمي او التنت الكريم عملناه مثل ما شفتوا بثلاث الوان او 4 الوان. كتير طلعوا حلوين ومميزين. نحن استعملنا اليوم العكر الفاسي او دم الغزال، واستعملنا كمان الوان المايكا. فيكن انتو تستعملوا بودرة الكركديه كمان، بس انا صراحة ما بحب استعملها. فضلت استعمل انه العكر الفاسي والوان المايكا. بس ان شاء الله بفيديو تاني بجرب لكم اياها كمان. اذا حبيتوا الفيديو بليز ما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب وشير وتيوصلكم كل شي جديد. ميرسي.